السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أمير ماهر. من اليوم السلطة اليمنية من الأكلات المشهورة عندنا في اليمن وضرورية في المائدة اليمنية، هذا إذا توفر عندك اللحمة والمرق ولا الدجاجة والمرق. إذا ما عندك دجاجة ومرق اشتري لك واحد أندومي أكلتي وتخارجتي. بتمنى الكل يشوفني الآن وتابعني، سوي اشتراك لقناتي ولايك وشير لأي فيديو أنزله ونشر الرابط على أكبر عدد من المتابعين. بالأول ببلل الحلبة أو بخنن الحلبة بملعقة حلبة مع قلصين ماء أو قلص ماء، وخليها نص ساعة وربع ساعة أو ساعة أو وقت ما فضيتي. أوكي، بعد مرور الربع الساعة سكبت الماء اللي خننت به الحلبة وبللته بالحلبة لأنه هو اللي يسحب المرة حق الحلبة. أسكبه وبعدين أخلط الحلبة بالمضرب اليدوي، أو يبيعوا عندنا بالأسواق الشعبية مضرب خشب يجي تبع الحلبة، بس مش موجود عندي. فخلطت الحلبة بالمضرب اليدوي لغاية ما صارت بيضاء وطعمها مشمر، مهلش المرة خالص، يعني تاخذي بالحلبة لغاية ما تطعميها ما عاد فيش المرة تبع الحلبة. اوكي، بعدين بجهز الخضرة حق الحلبة اللي عبارة عن كراث، كبزرة خضراء، بس أخضر، وثومة. وهذه الحجر، طبعا هذه الحجرة اللي أنا أجيبها من عدن، سواحل عدن، متوفرة بكل مكان بعدن. حلوة جدا إني ما تطلعش تراب، يعني وقت السحق ما تطلعش تراب زي ما اللي عندنا. فلما تروحوا عدن وتروحوا أماكن ساحلية لا لقطوا لكم من هذا الحجار، ما تطلعش تراب خالص، وتنفعني للدق الثومة أو يعني أسحق صحاوق بالقطاع الخشب، وكمان أدق بالثومة. أوكي، بس حق هذه المكونات بعد ما عملت رشة كمون ورشة ملح. ممكن تسوي بصل أخضر، ثومة خضراء، نعناع أخضر، اللي متوفر عندك حاجة خضراء اعمليها، يعني من الخضار مش أي حاجة خضراء تعقوني تعمليها. تمام، وسحقتهم على القطاع الخشب بهذه الحجر زي ما قلت لكم، وبضيف هذه المكونات على الحلبة. طبعا سحقت كمية بسيطة، إذا حبيتي تزودي زودتي، إذا ما تحبي قد على الكمية هذه القليلة. خلاص الآن بضيفها على الحلبة بعد ما خضبتها. أوكي، وأخلي الحلبة على جنب وأسكبها على السلتة بعد ما تستوي معي السلتة. أوكي، طبعا يا جماعة في كمان إضافات للحلبة، إحنا نضيف للحلبة إذا بنحب نشربها مع المرق. إذا عندك شخص مريض زكمة سعلاء، هذه الحلبة حلوة جدا مع المرق. نضيف إحنا مع ليم أو حمار أو حلقة مطحونة، نضيفها على الحلبة، أو ملح الليمون، ومطيبة ملعقة بسباس معصور بالعصارة أو سحاوة مع عصرة ليمونة، وأضيفها طبعا للمرق. حلوة جدا، طلع طعم حلو جدا للمرق. أوكي، الآن خلطته تمام، وأضيفها لأي حد يحب يشرب بالحلبة مع المرق. تمام، خلاص الآن أصبحت الحلبة عندي جاهزة. هذه الحلبة بالذات نضيفها مع المرق. الآن باقي اشتغل على السلطة. عملت بصل أخضر مخلوط مع بصل أحمر، اللي متوفر عندك اعملي معاه شوية سمن وفصين ثوم. إذا عندك بيبر أو فلفل رومي ممكن تضيفيه. وأضفت ربع حبة طماطة، وأخلط المكونات. أوكي، ملعقة صغيرة صلصة، وشوية كبزرة، وفلفل أسود، وكمون، وبصل أسود، وبهارات مشكلة، وكبزرة ناشفة. أخلط المكونات مع بعض وأضيفها على الحشة اللي عندي. وهذه حبابة صغيرة أضيفها للسلطة. إذا متوفر عندك البيض، مش متوفر عادي ممكن تشتغلي من دون البيض. وهذه دجاج مسلوق أضفتها، طلع طعم حلو للسلطة. وإذا مش متوفر معك الدجاج المسلوق ممكن تسوي لحم، وممكن تسويها كذا من دون أي حاجة. وهذا بطاط مع كوسة. الكوسة هنا اختياري، إذا حبيتي تسوي كوسة جزر اللي متوفر عندك اعمل. أوكي، ممكن تسوي كمان فلفل أخضر أو بس أخضر إذا حبيتي تكون حارة شوية. بس الصراحة كانت سلطة طعمها جدا جدا خيال، طعمها روعة فعلا. يا ريت تجربوا الطريقة وتشوفوا فعلا إنه الطعم حلو جدا يعني.
كل من بياكل السلطة بيقول يا سلام سلم. وأضفت كمان مطيبة مرق، أوكي، وأخليه تتسبك مع بعض. طبعا نسيت أعمل لها الملح، تعملي بس ربع ملعقة صغيرة لأن المرق دوم يعني مملح، بس نضيف إلا بس تعزز الطعم نضيف ربع ملعقة ملح. وبعد ما استوت عندي السلطة صارت جاهزة. ممكن أنا طبعا أكل السلطة من دون الحلبة، ما أحب أضيف الحلبة للسلطة، بس إذا أنتم من النوع اللي يحبوا يضيفوا الحلبة أضفتم لكم حلبة. مع أن عن نفسي أكلتها من دون الحلبة. وهذه الحلبة بعد ما أضفناها شكليها أنتي، اللي ما أحبش الحلبة ما أحبش أشكلها حتى، بس أنتم شكلوها بالشكل اللي تحبوه. وهذه السلطة صارت عندي جاهزة، الطعم صراحة خرافي، تؤكل مع الخبز أو مع الرغيف وبالعافية. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتعملوا لايك وشير للفيديو، تنشروا رابط الفيديو على أكبر عدد من الناس يستفيد الجميع. مع السلامة.